بسرعه، يلا بسرعة بسرعه. ثواني. سريع، يلا سريع، كم؟ 16. كم؟ 16. مرفوضه. والله يا باشا ما ينفعش. ما فيش، مرفوضه. يلا داخل قدامي. سوينا الدرج بطريقة مائلة. مرفوضه. ليش هذا لون اخضر؟ مرفوض. وين الجدران؟ اليوم بركب الجدران. مرفوضة ها؟ مرفوضة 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 مرفوضة. هذا منو ركبه شي؟ شو هذا؟ هذا مو بشغلنا. لا، شو هذا المنتج؟ هذا منتج داك، اكيد جذبتك الريحة. منعشه. هذا اكثر شيء مميز فيه، يمنع الترسبات الكلسيه ويخلق رغوه، وسهل الاستبدال والتركيب. واضح، الوحيد اللي مركب صح. مقبولة. واخيرا سمعنا مقبولة. مقبولة للمنتج، أما الفيلا بكبرها مرفوضة. عندك نص ساعة تعدلي الوضع. يلا قدام يلا.